حدث شيء لا يصدق عندما علق أسد البحر للأسف إطاراً حول رأسه ولم يتمكن من إزالته، فصعد إليه هذا الرجل بعصا ثم ربط حبلاً بالإطار بنية سحبه كما هو الحال مع أسد البحر. كان أسد البحر مخلوقاً كبيراً وقوياً، ومن المؤكد أنه تطلب من مجموعة كبيرة من الناس سحب الإطار من رأسه، لكنهم كانوا مثابرين ومستعدين لفعل كل ما يلزم لتحرير الروح المسكينة من معاناتها. ومن المثير للدهشة أن الإطار تم سحبه. لقد أصبح أسد البحر البريء حراً أخيراً. وإذا كنت تعتقد أن هؤلاء الأشخاص لديهم قلوب من ذهب، فاشترك